يا ولد، هذا الشايب كضوب مبين جاي محافظات، وهاي الجنطه بيها اوقف. فلوس. حجي. حج، الله يساعدك. عم تخيل الله وخيلكم، ايش رايدين من عندي؟ انتم منو؟ حجي، احنا ثلاثة ونأذيك، ذب الجنطه وما نحاكيك وتروح بسبيل حالك. عم اعطيكم الجنطه، بس تعرفوني كل شيء تسووا لي. جيب الجنطه، جيبها حوضه، يلا روح. حسين، سولفنا، هاي الجنطه وين ناخذها وشو نسوي بيها؟ امشي بالبيت نتقاسم بيها. ويوم زمان قتلوني ذولي، بس الهي خذوا فلوس الايتام، الهي اشكيك، ما عندي واحد غير اشكيله. ويوم زمان قتلوني، زين عافوني. حسين، هاي الجنطه راح نفتحها. حسين، لا تختلف علينا، نتقاسم من عروس دايل من لي معروس. زين ما قال بدك، يلا. اسمع ابو تريكه، اسمع انت علاوي، ايش بالجنطه نتقاسم على ثلاثة، عرفتوا شلون لو لا؟ والله افتحها. هذا هو. هاي شنو هاي؟ بيها فلوس، بس هاي ورقة بيها، ابو تريكه، بيها ورقة مكتوب. حسين، ما تحكي، ايش بيك انخرست؟ ايش مكتوب بالورقة؟ تريكه، مكتوب: اللهم لا تجعل اموال الايتام عرضه للسارقين. حسن، الجنطه صارت يمنا، بعد لا ايتام ولا هاي. اعطيني حصتي. يا ولد رفاقتي، انا صار عندي راي، ارجع الجنطه منين ما جبتها، لان هاي الاموال مال ايتام، احنا حرامية فلوس بس ما نقدر نوصل لاموال الايتام. حسين، شنو بكيفك ترجع الجنطه؟ هو بالنسبة للايتام، احنا من اصلنا كنا ايتام. حسين، تريد ترجع حصتك، خليها بالجنطه ورجعها للرجال، انا وعلاوي حصتنا تعطيني اياها. سمعوا زين، بالعود ورب المعبود هاي الجنطه ترجع، لان مال ايتام. ابو تريكه، علاوي، هاي الجنطه لازم ترجع لراعيها. سمعوا زين، بالعود ورب المعبود هاي الجنطه ترجع، لان مال ايتام. ابو تريكه، علاوي، هاي الجنطه لازم ترجع لراعيها.